تشيل بن جعفر حمامل شالوا الجنازة ولا مشت خلف رجال فوق الجسر خلوه وبرجله زناجي وقلوب شيعتهم عليه بنار تسعر شيعة علي الكرار فجعتهم شديدة من عاينهم غللوا بالساق قيده فوق الجسر خلوه ما شالوا حديده قالوا يا ابو ابراهيم يومك صاير اقشر حزنه تبدل يا فخر طيبه وتهامه كل يوم نترجاك تطلع بالسلامه اثاري الدهر بقلوبنا صواب اسهامه فوق الجسر ممدود يا موسى بن جعفر وويلاه وجي الاخر يقول هل مطروح يا ابن سويد ما عنده اهل واحباب بس بهالجسر مطروح جسمه من الشمس ماذا عشيرتهم بني هاشم وسيد الناس هو جدهم وابوهم حيدر الكرار والزهرة البتول امهم لكن يا طبيب الدهر شتتهم وفرقهم سببها كسرة الضلعين لمهم فاطمة بالباب يوم ببابها انعصرت عصرهم هالدهر عصره كل معصوم نال الويل منهم من ملك عصره عاين فعلة السندي وهارون الخنب قصره عقب السجن والتعذيب بالسم جرع ولهب وشمد الطبيب وشاف كفه وقام يتفكر وابن سويد ظل يبكي وطبيبه وياه يتزفر يقول له الجسد مسموم عاين لونه تغير سرت السموم في جسمه وحتى القلب من لهذا سملوا عطاه الحوت وسط البحر قتلها ويا ابن سويد كان يتام عنده يصير كافلها وخلى نشيل يا ابن سويد هالجثة ونغسلها نشيع جثته ونقول هذا طيب ابن اطياب إلى أن يقول صار الإذن للتشييع وكل من راد تشييعه وطلعت خلف الجنازة كلها تريد توديعه حرم ورجال مصطكة كلها جملة الشيعة بس حسين ما راح وشافوا جسمه بالتراب بلا تغسيل فوق القاع مرمي ويا شبانه وشافوا زينب تنخيه ويا حريم حيرانه سامحني يا نور العين ما حصلت دفانه حسافه ويا الغرب نمشي
ونخلي بالوهد لحبا. أقبل بباب الحوايج بالمعزة وجهزوا، وبرده ب20 ألف جسم بن جعفر كفنوا. ونادى المنادي يا شيعة إمامكم قوموا احملوا. طلعت الشيعة بضجة إلى السرير معرضة، يا عظم مشية الشيعة من وراء نعش الإمام، كاشفين الروس جملة وياي كاشفين الروس جملة من الشراسود الأعلام، والنساء نشرت شعرها والزلم تلطم الهام. على إمام بالسجن ميت ولا حد غمضه، وعن غريب الغاضرية وانا راحت لك حضره، وقبل ما تدوس العوادي جثته وعاينه وزينب تنادي من يشيل جنازته. جثته ظلت على حر الصعيد مرضضة تختنق بعبرتها. تختنق بعد هالبيت هذا وأسألك الدعاء. قومي يسكن نوار جثة حسين الشهيد، وياي لا يشيل الضعن عنه وظل عار على الصعيد. يا رباب بعجل قومي وزيحي عن جسم الحديد، وسجي ابن امي عدل كن على وجهه طيحته. التفتت لذاك العليل مغلل وتهمل العين، نادى تنسفها السلاسل عنك وخلها الونين. قوم يا ابني بعجل من قبل السفر جهز حسين. اسمع ايش يحكي. شلون بتجهزينه يا زينب؟ قالت انا صب دموع عيني وانت قلب جثته. شلون بتجهزينه يا عمه؟ قالت انا وهاليتامى نقوم نحفر له قبر، والغسل بالدمع ما يحتاج كافر وسدر، والاكفان نشوف كان على الحرم ظلت ازار. نعش زندي وزندك نعش يا ابني ونشيل جنازته، وصدره تربيه البتول، بحجرها ترضضه خيل العدا، بالحوافر أعظم مصاب اللي نحلني ودهش بالي. هاي الزهرة تقولها. ونغص علي عيشتي وكدار أحوالي، هلا مشت للشام حسرة بغير والي. يا ميتا ترك الألباب حائرة،